عايزين النهارده نتعلم ايه؟ نصبر نقرب بس من الميزان ونقدر ان احنا نستلم بيه حاجه خلاص، لان ده هيبقى شغلنا ان شاء الله بعد كده. الترايبود ديت زي ما احنا اتفقنا قبل كده مربوطه هنا بايه؟ بحزام كده، ابتدي افك الحزام ماشي كده، وابتدي ايدي عليها من النص اهيت اوكي، وابتدي ايه افك شويه او هوي شويه المسامير دي ماشي كده، المسامير اللي تحت او ممكن انزلها كده خالص واهوي المسامير دي شويه اوكي، وابتدي ارفع عادي جدا. في مشاكل الكلام ده؟ هاي اول حاجه، ده بيختلف مني لزميلي صح كده؟ يعني انا كنت في الموقع كنت انا طويل شويه، زميلي قد كده، اظبط انا عليا ولا عليه؟ عليهم اوكي، او ما نشتغلش مع بعض ونخلص ماشي. طيب الجزء دوت كده اول حاجه بتظبطه على طولك ماشي، وليكن انا بالنسبه لي مناسب كده ولسه ما يركب التلسكوب اوكي بالنسبه لي خلاص. بعد كده ابتدي ايه اقفل دول كده، او السكروز ديت اقفلها. لازم تتاكد قبل ما تقفلها ان هي واقعه فين، كلها ملمسه مع الارض. يعني ساعات دوت ما بيبقاش نازل لحد الاخر، مبقاش ايه بيبقى محشور شويه، بيبقى مرفوع لفوق اوكي. لازم تتاكد ان هو ايه كله ملمس الارض ماشي كده. طيب الخطوه الثانيه هبتدي افرد، ادي رجل ورجل وايه ورجل ماشي. عيني دايما على الجزء اللي فوق ده، لازم يبقى هوريزونتال سيرفيس، لازم ياخد الوضع الايه الهوريزونتال بتاعي ماشي. فاهمني؟ حلو قوي. ازاي؟ والله في ناس بيقوم جاي حاط رجله هنا كده ويبتدي عاوز يطول دي، بيقوم لاعب في مين؟ في السكروز دي لحد ما ايه؟ ما يطولها اوكي؟ او يقصرها ماشي؟ بس ده الخطوه دي ممكن تيجي بعد ما انا ابتدي اظبطها على قد ما اقدر كده، من ايه؟ بان انا اقفل شويه او افتح شويه ماشي الكلام؟ يعني انا كده اهوت، ايه رايكم؟ اه ظبطت لحد كبير صح كده؟ جميل. ممكن ناس تانية ما بتعملش كده، يقوم جاي ماسك الرجول دي كلها فاتحها لاخر شويه، يعني ممكن رجلي تيجي هنا دي تيجي هنا ودي تيجي هنا، فاتحها لاخر ماشي كده. بعد كده بيبتدي يتحكم في مين؟ السكروز دي. اه ده عاوز يطلع من هنا شويه، عاوز يطلع من هنا شويه، اتس اوكي يعني مفيش مشكله، ده واي وده واي تاني. انا بالنسبه لي كده ظبطته اوكي، ما يتحركش بقى. زميلي لما يجي يقيس بيقف ما بين الرجول، ما ينفعش يجي كده، ما انسى. انا عارف انت اللي هتعمل كده عمر، بس ما ينفعش اوكي، لازم تيجي منين يا جماعه؟ ما بين الرجول. دونت تاتش اي حاجه، يعني ما تمسكش كده وتبص، لا. ليه؟ لان اي هزه بسيطه او اي حاجه بسيطه هتضطر تخليك تعيد القرايات. مش بس القرايه دي، لو انت جايب قبلها 50 نقطه وجيت على 51 هزيته، والاولانيه كانت البي اس بتاعتك زي ما كنا لسه شارحين من شويه، وانا هنا اهوت بجيبه لسه هجيب الاخيره دي الاف اس، كله ضاع ماشي كده. لازم الميزان طالما اتحط مره ما يتحركش اوكي. خلاص انا تمام، الرجول بتاعته راشقه تحت في الايه في الارض، والدنيا جميله معايا ماشي كده. طيب ممكن نبتدي نفتح ده الشنطه بتاعته ونشوف نوع الميزان اللي معانا ايه. الشنطه بتاعته زي ما انت شفت كده بتفتح ازاي، بلف وابتدي اسحب لجوه شويه واقوم ايه ماشي. ده اول حاجه. تاني حاجه لازم اشوف وضعه عامل ازاي في الشنطه، عشان لما تيجي ترجعه ما تقعدش ايه تحط بالعكس وبتاع فتقوم كاسر حاجه. اه الحته العاليه دي كانت معاها الحته الايه، اه سايب لها اهوت مكان اهو عشان ترتكز عليه، عامل لها زي مخده كده دي بترتكز عليه ماشي يا شباب. طيب ده على وصل من تحت زي ما اتفقنا المره اللي فاتت برده ماشي. وفي عندنا اهوت ايه سكرو برده، ممكن ان انا اعمل كده اهو لمسهم في بعض وابتدي ايه يا شباب اربط، مفيش فيها اي مشاكل اوكي سهله. طيب الميزان اللي معايا ده ميزان اوتوماتيك بيبتدي يقرا لوحده بمجرد ما تدوس هنا. يعني ايه؟ يعني القامه اللي مع حضرتك بعد اذنك يا محمد، القامه اللي معانا دي يا شباب زي ما اتفقنا عليها باركود، بار هنا في كاميرا، اول ما حضرتك تدوس على الزرار كانك دوست على زرار كاميرا، بيطلع ياخد لقطه ويرجعها تاني فتتقري. اي خدش هنا على السيرفس دي او اما حضرتك تمسك منها كده مثلا ويلا بقى وقيس، والقياس جاي على ايه ده؟ طبعا انت اللي هتعمل ده يا عمر برضو طبعا مش هنا صح كده. المفروض ان حضرتك ايه تبتدي تمسك من هنا، ويا سلام لو كمان مسكت كده مش كده، يعني امسك كده او كده مفيش مشكله، بس ان انت تمسك ايه من الجناب. الجزء اللي ده لا يخطى شمال
شمال ما ينفعش اجي ناحيه. خلاص طيب الجزء اللي ورا ده ايه رايكم فيه؟ ها الصوره لسه موريها لكم جوه في الشرح. ايه رايك؟ ها ده ايه ده بقى؟ ده مرقم لي، ده راجل طيب قوي صح؟ طب 20 21 طب لو ما بينهم 20 ونص، طب لو فوق شويه ممكن انا استميت الموضوع صح؟ طب عاوزه اكوريت ممكن ان انا اقوم قالب القامه واقوم ايه؟ جايب. خلاص؟ طيب هنرجع القامه شويه دلوقتي او هنأجل شويه الشرح بتاعنا اكتر لحد ما نحاول نظبط الافقيه نفسها بتاعت العدسه دي. يعني ايه؟ العدسه دي على 3 سكروز، شايفين؟ ادي صاموله وصاموله وصاموله، او سكرو سكرو سكرو، صح كده؟ طيب مش ممكن يبقى واحد منهم مرفوع شويه وواحد منهم نازل شويه؟ يبقى اذا دي مالها؟ مش متزنه، اذا مفيش عندي افقيه مش للقايم او مش للترايبود لمين؟ التلسكوب بتاعي او العدسه بتاعتي اللي ابص فيها. يبقى اذا انا عندي دلوقتي برضو ايه؟ مشكله ان لازم اظبط مين يا جماعه؟ الافقيه بتاعت مين؟ لا مش الترايب سكوب، الميزان نفسه، صح كده؟ طيب الميزان ده زي ما اتفقنا ميزان ادفانس شويه، البابل بتاعته بعد اذنك يا عمر تعالى، البابل بتاعته هنا اهي، خش بقى معايا عشان هو ممكن ما يشوفهاش، ممكن تشوفها في الفيديو، اوكي؟ جايب دي؟ البابل بتاعته هنا، البابل دي هي عباره عن نقطه ميه، كلنا شفنا ميزان الميه اللي بيحطه بتاع البلاط دوت المبلط، معايا يا احمد؟ حلو قوي، البابل دي جايه الناحيه دي، انا لو هبص عليها جايه الناحيه دي ولا مش الناحيه دي؟ اول حاجه هقوم جاي مخلي السيرفس دي او السطح ده بتاع الميزان هوريزونتال تماما او موازي لاثنين سكرو. في مشاكل كده؟ خلي بالك ده هتحتاجه في السايت لما تكبر بعد كده ان شاء الله تنزل سايت او تبقى مسؤول عن الموقع. الموضوع ده مهم جدا، لو ما عرفتش تظبط الميزان هتبقى تريقه الموقع كله، اقولها لك من دلوقتي. ماشي يا جماعه؟ طيب ده موازي او مع اثنين سكرو، فاهمين انا اقصد ايه صح؟ وابتدي احرك. طب يا باشمهندس هحرك ده ولا هحرك ده؟ انا هحرك الاثنين عكس بعض. ليه؟ لو انا مسكت واحد وحركته بيتعدل وبيتظبط مش كده؟ انا عاوز البتاع ده مايل كده، فمسكت ده وحركته كده صح كده؟ ده طبيعي جدا ونورمال مش كده؟ هاي بس حضرتك ما عملت كده خليت دوت لحد اخر المسار بتاع السكرو بتاعه لحد ما قفش خلاص، ده جاب اخره. في حين ان انت لو عملت ده كده فانت معناها ان انت بتطلع ده. طب ايه رايك لو خليت ده ينزل فطلع ده ونزل ده؟ عشان كده بعملهم ايه؟ عكس بعض، فاهم حاجه؟ عكس بعض عشان لو دوت المفروض يطلع مثلا 3 سنتي يبقى انا اطلع ده 1.5 ونزل ده 1.5، يبقى لا ده ترس او ما وصلش للاخر بتاع الحاجه بتاعته ولا دوت ايه؟ تنه مرتاح، فاهمين حاجه؟ فانا بقسم الايه؟ الديفرنس اللي بينهم عليهم، فاهمين حاجه كده؟ عرفتوا ليه بحرك الاثنين وليه عكس بعض؟ اوكي؟ طيب ابتدي احركهم يا شباب لحد ما البابل دي تبقى ناحيه التالت، يا اما ناحيته هناك يا اما ناحيته هنا. ساعتها المشكله للعدسه دي ان هي اصبحت يا مايله كده يا مايله كده، مين يتحكم فيها؟ ده من الاخر بقى. مفهومه كده ولا لا؟ طب يلا بينا بعد اذنك تعالى يا عمر. هبتدي احرك دوت كده عكس بعضه. هتحس بيها، هتحس ان هو بيميل اكتر صح؟ مش كده؟ شويه ولقيت دي ترست، يبقى انا كده بلف غلط صح؟ ما اقعدش اعاند لحد ما اكسره. انا ما عنديش مشكله ان انت تكسره، بس انت اللي عندك المشكله. لان ساعتها اقول ايه؟ يعني انا ما جيتش اصلا الجامعه وانت سرقته وبتاع وهلبسك محضر زي الفل. طيب هبتدي اعمل كده احرك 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 كده. ايه ده ايه ده؟ حاسين بحاجه؟ بيطلع كده صح؟ بص كده الحركه لحد البابل راحت فين؟ البابل جات لي فين يا جماعه؟ هنا البابل اصبحت واقفه هنا. بعد اذنكم كلنا هنيجي نبص على البابل دلوقتي. بقى مكانها فين؟ بقى مكانها فين يا شباب؟ ناحيه مين؟ السكرو الثالث صح كده؟ فين البابل دي يا جماعه؟ يبقى كده فاضل مين؟ عرفنا فين البابل؟ حلو. يبقى كده فاضل مين يا شباب؟ السكرو الثالث. هل ينفع او ماسك الاثنين دول بقى دلوقتي واعمل حاجه ثاني؟ خلاص انا هتعامل مع مين يا عمر؟ مع الثالث. اوكي؟ فابتدي امسك الثالث اعمل كده. بص انا بحرك ازاي، خلي بالك.
صباعي بيلامس السكرو وبيتحرك عليه ماشي كده، او بيعمل كده وبيتحرك مش كده يعني. طيب ابتدي اتحرك كده عادي جدا اهو، ايه اللي حصل؟ البابل قربت من السنتر صح كده؟ مش كده؟ بس مايله الناحيه دي شويه. ممكن امسك ده لوحده بقى وابتدي اقربه سنه كده، مالت الناحيه دي شويه، انتوا واخدين بالكم؟ اه يبقى مين؟ ده سنه برضو دخلت جوه بالظبط. طيب تعالى بص كده على شكلها، هو ده اللي عاوزين نوصل له في الاخر. اوكي فهمنا حاجه؟ ها فهمنا حاجه يا شباب؟ ها ماشي يا ماجد واضحه؟ طيب ان شاء الله النهارده كل واحد منكم هيمسك جهاز وهيبتدي يظبط ده، ده النهارده الشغل بتاعنا باذن الله. لو اتبقى وقت في السيشن بتاعنا هنبتدي نحاول نقرا عليها، ما تبقاش هيبقى الاسبوع الجاي وهنجيب قرايات مختلفه ماشي الكلام. طيب الاسبوع الجاي مهم جدا، تحضر 8:30 بالظبط اخرك 5 دقايق ماشي. الجزء بتاع العملي بتاع دوت في الموقع هجيب لك ليه فيديوز ماشي، الناس اللي جت متاخره هجيب لحضرتك فيديو استلام سقف بالميزان، فيديو استلام اواعي بالميزان، فيديو ازاي حطت الاعمده فوق بعضها ماشي. فدوت سواء طبعا بتدرس ستيشن بعد كده ان شاء الله هناخده برضه، فدوت المفروض ان انت تتعلمه عشان الشغل بعد كده. عشان كده انا بسجله فيديو ليك، عشان لما حضرتك تتخرج او دخلت جيش او بتاع هتنسى ده، تيجي تنزل تشتغل تلاقي عاوز تظبط الميزان تقوم فاتح ماشي كده. حتى لو الميزان مش دوت هو اللي في الموقع فانت اوريدي هي نفس الزبطيه، بس ممكن ما تلاقيش الباب اللي هنا تلاقيها هنا. اوكي دور بقى على الباب ماشي كده. طيب في عندي هنا هو بدل ما ابص على البابل واعمل كده، في عندي هنا مرايه، في عندي هنا مرايه، المرايه دي ضعيفه قوي، انا ما كنتش عاوز اقولها لكم عشان تقعدوا تلعبوا فيها بالذات انت يا عمر، فايه اروح المرايه دي حاجه بسيطه جدا اهو، وابتدي ابص، ممكن ابص من خلال المرايه عشان اشوفها مش لازم اعمل كده. اوكي فهمنا حاجه؟ طيب عاوز جروب، الجروب الميزان بتاعه دوت فين؟ طيب خليك لو سمحت الجروب ده بعد اذنكم قول لي انا عملت ايه واعمله على التول بتاعك ونسمع الشرح تاني من زمان. يلا اظبط لي الترايبود.